هتعدي. لو غلطت هتستغفر وتسكت، ولا هتستغفر وتطلب من ربنا كل أحلامك؟ في قصة سيدنا سليمان عليه السلام، سيدنا سليمان كان نبي وملك وعنده كل حاجة، ولما أذنب ذنب ما قالش يا رب سامحني وسكت على كده، بالعكس قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. وهنا تفهم إن سيدنا سليمان عليه السلام كان عنده يقين في حاجتين مهمين قوي: يقين في مغفرة ربنا، وإنه مهما كان الذنب فمغفرة ربنا أعظم منه. واليقين التاني كان في كرم ربنا، في كرم ربنا الكبير والواسع اللي عقولنا مش هتستوعبه ولا حتى هتفكر فيه. سيدنا سليمان كان عارف إن اللي هيغفر هو اللي هيعطي، وما دام ربنا سبحانه وتعالى فتح لك باب الاستغفار يبقى فتح لك معاه باب الطلب. ربنا غفور وكريم قوي، ربنا أحن وأقرب من أي حد. عشان كده قول يا رب وانت واثق من جواك إن اللي بيقول يا رب ما بيخسرش.